علاوي علاوي علاوي، ايش فيك شكلت؟ تنطينا صبر علاوي. ما شنو قاعد شو معود. تسمعني يا اخويا، اذا رجعت هاي القطارات كلها احسن من قبل، وين مدتك تروح تسافر؟ انا بعدني قاعد ولا نايم؟ هسه انت قاعد تقول لي وين ودك تروح تسافر؟ شلون؟ اذا رجعت هاي القطارات إيه. احسن من قبل، وين مدك تروح تسافر على يا محافظة؟ خوش سؤال هذا. ايه وين؟ اسوي جواز على البصرة، ما عندي غير حل، اجل من البصرة ما يعجبني. شنو تسوي جواز تطلع على البصرة؟ ولك هي البصرة غير محافظة عراقية؟ هاي ايش بيك اخويا، انت بعدك نايم، ارجع نام ارجع نام ارجع نام. ايش بيه زعلان؟ والله يابا تحياتنا لكل المحافظات العراقية. فنفس ما سمعت الاخ علاوي يريد يسوي جواز ويطلع للبصره. والله يابا هذا علاوي دمرني والله يا اخويا. المهم اخوان، على كل شنو رايكم هاي القطارات ترجع احسن من قبل ونشوف العالم تقف على سكة القطار وتسافر المحافظة اللي تريدها؟ واحكوا ياهو الاحسن، القطار لو السيارة لو الطيارة؟ انا بالنسبة لي ما مجرب القطار، اللي مجربين القطار احكوا لنا اخوان شنو الشعور من تصعد بالقطار ويمشي القطار. بعمري وحياتي اني ما حاسب هاي الشعور، فان شاء الله يرجع هذا القطار احسن من قبل واحس بهاي الشعور.